السلام عليكم، اهلا وسهلا متتبعينا الاعزاء، مرحبا بكم في منصة خدم لي. غادي نشرح لكم كيف التسجيل في المنصة بطريقة سهله. كان اللي ما عندوش التطبيق راه ممكن نديروا له تحميل، انا نوري لكم فين تلقاوه. فكنكليكو عليه كيدينا مباشرة للصفحه بحال هكا. انا غادي نمشي مباشرة انا داخل دابا هنا، غادي نمشي لهاد الجهة هادي. اذا كما كتشوفوا بحال هكا كتكون عندنا اشترك الان. التطبيق هو هذا، كيبان لكم في هاد البليصه هادي، ممكن تضغطوا عليه وغيديكم للصفحه ديال التطبيق وغديروا ليه تحميل. فاما كتضغط على اشترك الان، او لا على هاد الزائد اللي في التحت، او لا هذا اللي كيطلع دابا اشترك الان او تسجيل الدخول. كنكليكيو على بغينا نمشيو مباشرة للحرفيين، كنضغطوا على الحرفيين والصناعيين هنا والصناعيه. هنا كيبان لينا عاود اشترك الان في هذه البلاصة هذه، كنكليكيو عليها كيدينا مباشرة للصفحه ديال الاشتراك. هنا كنديرو السمية ديالنا، نديرو شي سميه مثلا محمد المسعودي، هذا غير مثال وصافي. كنديرو الايميل ديالنا، الايميل كما هو كما عندك، لان غتحتاجو باش ترجع به ال mot de passe الا مشالك. كدير كلمة المرور، كدير كلمة ديال المرور تكون كلمة اللي هي قوية باش ما تخترقش. كذلك كنديرو الرقم ديال الهاتف ديالنا، يعني ضروري يكون هاتف بهذا الشكل هذا 06. المهم حنا باش رقم ديال يكون صحيح، انا كنشرح لكم هنا، كنعاود نكوبيه باش نديرو في الواتساب، يعني خص يكون. ثم كنختار المهنة، المهنة كندير مثلا شنو، اعمال السباكة، الطبخ، المحاسبة، المهم اي حاجة كنت كتقنها. دير اصلاح الحاسوب. اختار الجهة فين راك، شنو الجهة، نقولو بني ملال. المدينة شنو المدينة، نقول مثلا فقيه بن صالح. ثم كنديرو العنوان ديالنا، كنكتبو حي، على الأقل 4 ديال الكلمات، حي المسيرة، المسيرة، مثلا رقم هكا صافي. هنا كدير الوصف الشامل اللي بالنسبة للخدمات ديالك، مثلا أنا يتقن إصلاح الحواسيب، وأقوم أيضا ببيع الحواسيب الجديدة هكا مثلا الجديدة. هنا كدير واش بغيتي المنصة تكون هي الوسيط، بمعنى أن أي واحد جا شي client ممكن تصيفطو لك ليها مقابل واحد العملة، ولا كدير أرفض وأنت كتسلم، أنت كتوصل معاك مباشرة صافي. هنا كنديرو الصورة ديال المحل ولا الصورة ديالك أنت. كنمشي مباشرة للصور، فكنختار شي صورة تكون معبرة مثلا، غير مثال باش نفهمو صافي. هنا كندير عاود الصور، ندير واحد 4 ولا 5 ديال الصور. شوف شي صور هنا مثلا، ناخد هادي، هادي مع هادي مع هادي، وكندير لهم هنا وكندير تسجيل، كنكليك على تسجيل. كنتسناو شي شوية بلا ما يترفعوا الصور. إذن فتم التسجيل بنجاح. بالنسبة للحساب ديالك فهو مازال في حالة انتظار صافي. شنو خصك دير هو أنك تضغط على هاد البليصة هادي، ضغط هنا، كتضغط عليها كتديك مباشرة لهاد الصفحة هادي، التفعيل بالمجان، التفعيل مجاني. هنا كتنسخ هاد العبارة هادي، كتنسخ هاد العبارة، تم نسخ العبارة كتديها للصفحة ديك ديال الفيسبوك والحساب ديال الفيسبوك والمجموعات الجروبات ديال الفيسبوك والواتساب، تاني تبارطاجي علاش قديتي. ومن بعد كترجع هنا وكتختار اش من حساب انت، وتتختار هنا حرفي، وكتكليك على هاد ارسل السكرينات، يعني كتضغط على هاد ارسل هادي، كتوصلنا واحد العبارة ولا واحد الرسالة. هاد الرسالة هادي فكتوصل الحساب ديالنا للرقم، الرقم ديال هكا. انا كندير انا كنسختها وكدير نعم نسخت وشاركت. هنا غادي تضغط عليها وكتوصل واحد الرسالة بالنسبة للواتساب، وكنطلبوا منك انك ترسل لنا السكرينات وكنفعلوك الحساب ديالك. فبالنسبه للحساب فهو لا زال انه مازال في حاله انتظار. فغادي نمشي مباشرة بالنسبة لل admin، غادي نفعل الحساب. ملي كتصيفط لينا يعني السكرينات، كندخل انا les admins وكنفعل لك الحساب ديالك اللي هو هذا. كندخل لهاد البليصه هادي، فكنضغط كندير هادي في حاله انتظار. ملي كنعاود نرجع، غادي نرجع للحساب ديالك، غادي نلقاه دابا راه مفعل، غتولي هادي خضرا هادي. هنا كنديرو هكا، كتلقى هادي بان الحساب ديالك فهو مقبول وكيظهر في غادي يولي يظهر في كما كتشوف هنا. الحساب ديالك ها هو ظهر، ها هو محمد الافضل في صين، يعني كيظهر داكشي كما كتشوف هنا. يعني بالنسبة للناس غادي يتواصلوا معاك، غادي يعمروا يعني هاد ال formule هادي وكتيحددوا معاك، كيكتبوا الاسم ديالهم، الاسم المدينة والحي وحتى الموعد اللي غيديروا معاك فيه موعد مثلا هكا. بالنسبة لليوم نفس الشيء، وكيكتبوا الطلب ديالهم شنو خصهم في الحرفة ديالك، وكيديروا الارسال وكيوصلك انت ال message الهاتف ديالك، وهنا انت كتجاوبهم اولا كيصونوا لك في الهاتف اولا في الواتساب كتوصلك واحد الرسالة. نتمنى ان شاء الله نكون فتكم. بالنسبة كاين حاجة اخرى عاود هنا لتحت، فالناس كيديروا لك تقييم، اي واحد خدمتي ليه كيدير لك تقييم بالنسبة للاتقان ديال الخدمة ديالك واش مزيان، بالنسبة للتعامل واش مزيان، بالنسبة للسعر واش ممتاز، واش بالنسبة للخدمة ما بعد الانجاز كذلك هنا، والتقييم العام، وكيكتب واحد الملاحظة هنا. صافي، اذا هنا هذا ما كان بالنسبة للشرح كيفية التسجيل في المنصة. وما تنساوش اخواني اخواتي انكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش اننا. وبالنسبة للتفعيل كما قلنا التفعيل بالمجان، وخاصة الى قمتي بال partage. فكنتمنوا التوفيق ان شاء الله تعالى.